بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم، نتلاقاو من جديد. اليوم السبت، ليلة السبت، والسبت دابا كما اتفقنا غنبقاو نديرو شي مستملحات وشي حاجة اللي شوية تفوجئنا وتضحكنا، تنسينا في هاد كورونا. نتمنى والله بقى انا تنقلب وتلقى، تنقلب وتلقى، ونتمنى والله باش نبقى نلقى بزاف. يعني الوقت اللي غادي نبقاش نلقى بزاف غنرجع للجريمه عاديه، غادي نعاود عليها نسردها بالطريقة ديالي اللي تنسردها. واحد النهار واحد الدوار حدا القنيطره هنا برارك، دور الصفيح حدا القنيطره، دوار كبير. واحد الدري تلقى واحد الجثة ديال واحد الولد عنده 26 عام، تلقى تما مرمية، وتخبروا البوليس والناس ما عرفوهاش ديال من. تخبروا البوليس وجاو تما شافوها، وديك الجثة داك الدري واكل واحد القتلة عمر شي واحد ما شفتو كلها بحالها، لان هذه خدمناها كنت فيها. الدري واكل واحد القتله، واحد القتلة مضروب في راسو، مضروب في عينيه زرقين، نيفو منفوخ، مهرس من يدو، واحد الرجل تحت الكعبة ديالو مهرسه، مهرسه ليه واحد الضرعه. وشكون اللي عطاه هاد القتلة هادي؟ هاد القتلة خص يكونوا واحد ثلاثة واربعة الناس، دوك الزراوط des gourdins دوك الكبار، وبقين دوك ديال البيسبول، وبقاو نزلوا عليه. ديك هو مسكين داك الدري مهلوك مهلوك مهلوك. المعاينة دارت، الدري تهز مشى لمستودع الاموات. الطبيب دار ليه فحص، الطبيب الشرعي قلبو شافو، عطاه شهادة طبيه، قال لك انا عمري ما شي واحد واكل العصا قد هذا. قال تنشوف غير des accidents، اكسايد اللي تيديرو شي حد، شي واحد تيكرسو شي accident، تيضربو شي كاميو يدوز فوق منه ولا بحال هادشي. اما بحال هكا هذا عيني منفوخ، راسو مضروب هنا وراسو مضروب هنا ومدقدق، هادشي ما عرفت كيفاش. وجاو حطوه تما لانه تما كاين الرويد ديال كروسه ماشي ديال الطوموبيل اللي حاطاه البوليس، عينو الرويد ديال كروسه، هزو ديك البصمات ديال الرويد. راه الاخوان ديال الشرطة القضائية والدرك تعرفوا كيفاش تهز البصمة ديال الرويده. هزوا البصمة ديال الرويد ولقاو واحد الكروسه ديال جوج رويد، عندها جوج رويد بنوات كبار. هادشي اللي لقاو السيد. هذاك السيد مشاو خداو البصمات ديالو، خداو البصمات ديالو، لان نبقى نقول حسن انا فضلت واخا واحد l'affaire مثلا بحال هذه شاركت فيها وخدام فيها، ولكن كنت مجرد فرد ما بين البوليس اللي كانوا، ما كانش عندي مسؤولية كرئيس ولا كذا، ولكن كان ديك الساعة في ديال inspecteur، انا بحال inspecteur خدام الوسط، ما كنتش راس فرقه ولا هذا ولا خدامين. على اي تهزوا les empreintes، تشخيص قضائي اللي كان بكري، تشخيص قضائي ماشي هو دابا. تهزوا لي البصمات ديالو، تعرف الدري شكون هو، طلب ان عنده بطاقة وطنية عنده واخا ما هزاش معاه، وتعرفت على العنوان ديالو. مشينا للدار ديالو ودقينا، ساكن عايشين في واحد البراكه. خرجوا عائلته، خرجت امو وخرجوا شي ثلاثة خوتو، وقلنا لا لا غادي نقول لك في هذا الصباح واحد القضيه، ولدك هو فلان؟ يا سيدي. عندكم حال مدني؟ يا سيدي. غنشوف حال مدني، ها هي سيدي. شفنا سميتو، شفنا داكشي. قلنا جلسوا عافاك باش جلست الوالدة باش نهضروا معاها، لان المراة غادي ولا ولدك مات تقطع هكاك على راسها ولا دير حاجه. جلسناها، جيبت شوية الماء، جابوا شوية الماء، حطينا شربي لا شربي. حنا قلنا الله يكتب السلامه. المراة غادي تقول لها ولدك مات قاصها. شحال من مرة تعرضنا لشي مشاكل تنطيحوا فيهم كذا. جيت مع عائله، جيت تاخذ غير الهوية ديالهم. انا نوصي رجال الامن ورجال الدرك، اذا كنتو تعلموا شي واحد تمشيو عنده للدار وتعلموه، خذ الهوية هي الاولى عندك، تقول لهم في الضربة الاولى، تقول لهم راه السلام عليكم، السلام، واحد الدري ولدك فلان، ايه راه مات الله يرحمه، راه الحالة المدنيه، راه ما كاع الحالة المدنيه. تيبقاو ناري يا خويا، تيبقاو يغوتوا، ما مات الحالة المدنيه. تمشي تقول لاختو، تقول اختي الحالة المدنية وكاع بعدا مني اخويا. وتا شي خونا بغى يهضر معاك، تيهضر معاك بحال قاتلين نتوما، اش عنده الشاف؟ كيفاش تمات هاد خويا الشاف؟ تقول لي جبت الحالة المدنيه، ولا شحال المدنية واخويا تقتل، تيردك انت تجي غتعلمو، تيبغي يلصقك. خص الواحد يمشي واخوكم فلان يتاكدوا منه الحالة المدنيه. شوف الحالة المدنية، تخدم الدري عندك سلام، تقول لي خويا بعدا الحالة المدنية عندك الهويه، خذ داكشي ثبت بانه هو الدري، ماشي تعلمهم. على اي جابوا الحالة المدنية وتاكدنا، وقلنا ديك المراة وديك الاولاد خوكم الله يرحمه راه توفى. باقي عقل. كان معايا واحد السي عبد الرحمن الليموري نغزني، قال لي قلت لي مالك؟ قال لي ايوا ما حاسين، هادو ما حاسين تا بحال. قلت له مو مات. ويلي ما ويلي على وليدي، بقات تقولها غير بشويه، وليدي يا وليدي. واحد خو بقى تياكل في الخبز واقف معنا تيشوف، ولا شاف توفى. لا قلت له كيفاش توفى؟ ويلي قلنا هاد العائلة شحال باردين هاد العائلات. دابا نقول لكم علاش، دابا نقول لكم علاش باردين ديك العائلات اللي عندهم هانيه. وقلنا الله هذول قاتلين واحد خياتنا هادو صيفطوا لتما. قلت نشوف خوتو عندهم شي صحة كاع باش يعطيو ديك القتلة اللي خدا. خدينا بدينا تنبحثوا، ما تيمشي ما تيجي. هذيك مو تقول لك وليدي تيخرج، انا ما تعرفش والله ما تعرف، لا ولاد الدرب نسولو تما ولاد الدرب، ولا تيوقف ليه مع ولاد الدرب، مع فلان مع فلان تيكمي معاهم. زيد وانت اخو عارف شي حاجة؟ اخويا اش نقول لك، انا ما عنديش معاه، انا ما عنديش مع خويا، ماشي خويا، ولكن ما عنديش معاه الصراحة. يا ودي قول لينا هاد خوك صحابو تيمشي معاهم، تيخلط هو الدنيا كلها ديما مزروق ديما كذا. خو الاخر تعرف معاهم تيمشي خوك، يمشي مع ولاد الدرب، مع لي صحابو. وشحال يا صحابو هادو بزاف، ولينا شي واحد شي واحد. واخويا لصقتو في شي واحد، غدا نتوما تمشيو ويجي يشنق عليا، وهذوك الناس ولا بغاو يعاونونا. وذاك الدري مسكين رحمو مالو، هذاك الدري ومكحلها مع ديك دارهم، ديما مدابز مع مو دارها، بواه بيت الله يرحمه، ديما مدابز مع ديك خوتو، يسرق لهم من الدار، تيسدوا عليه الباب ما تيدخلش، تيدخل بعض المرات صحة. هما زعما بحال تهناو شوية، ولكن حنا عندنا جثة. مشينا تنبحثوا. ايوا دور محمد، دور يا ما تدور ذاك الدوار، دور قلب هنا، جي هنا قلب، استدعي فلان، اجي تيجي شي واحد، اجي خو عندنا الله يرحم والديك، انت كنتي معنا فلان فلان، كنا جالسين فين في القهوة فوق 3 ايام هذه، راه تيكون مع فلان، سير عند فلان، تيكون عند هذا، سير عند هذا، تيكون عند. نعتوا لنا واحد الدريه، قال لك راه واحد الدريه كانت تيجيب هنايا مرة وواحد خينا تيعرفوا. مشينا عند ذاك صاحبه، السلام عليكم، السلام، تعرف فلان؟ فين غبر هاد الايام؟ اخر مرة تلاقيتي معاه؟ وانا شحال هادي ما بقيتش معاه الشيف، هادي شي شهرين، عندنا شي حساب بيناتنا. حيت تنقول لكم هاد الهضرة هادي حيت هكا تيهضروا شي واحد. دابا هاد الشباب، شي شباب ماشي كلشي الشباب، استغفر الله، شي نوع ديال الشباب ديال دوك الدور ديالنا، الحياة الشعبية و دوك بيوت الصفيح، دوك الاحياء المهمشه، الله يستر، ولات عندهم واحد اللغة جديدة بحال هكا تيهضروا كلهم وتيتباهوا بها، تيهضروا بها. جينا عنده فلان واش جالس معاك؟ واش غنقول لك الشاف، انا ما عنديش معاه. تيبقى يحرك يديهم. انا دابا لي شهرين شاد وقري قهوة صافي. ايوا وحنا بقينا تنقلبوا على ديك البنت، وفين تجي هاد البنت، فين تتكون البنت؟ وهذيك البنت اخويا تيجيبها من الملاح، كانت معاه زمتو، كانت معاه، وسميتها واش تيعيطوا ليها؟ تيعيطوا لها بنت العمى. صافي الحمد لله، مشينا عند بنت العمى. مشينا تنقلبوا ذاك الملاح، قلب يما تقلب، لقينا واحد خينا تيقول لي العمى، هو كاع ما عمى. ها باش شوف المصيبة، حنا قلنا غنلقاو العمى، هو ماشي عمى. وحنا نمشيو عنده، السلام عليكم، السلام، انت هو العمى؟ قال لك ايه خويا. قلنا له انت كاع ما عمى؟ قال لك لا، حنا الكنية ديالنا عمى. قلت لها نديروا واحد الخرجه، نجيبوها من الخرجه. واحد السيد، واحد السيدة هضرت معايا غير هاد الايام، والله العظيم هادي شي 4 ايام. الو، قالت لي السي خراز هذاك؟ قلت لها لا لا. قالت لي وبدا بقات تقول لي واش انت هو السي خراز؟ نقول لها وانا هو السي خراز. هذه النمرة ديالك؟ اي النمرة ديالي، السي خراز اللي في اليوتيوب، واه السي خراز اللي في اليوتيوب، ماشي شي حد اخر. لا قطع لك. لا مالك؟ قالت لي لا، بغيت نهضر معاك في واحد القضية. تسمع شي تيهضروا تيضحكوا لداخل. قلت لها قولي نهضري. قالت لي ديك النهار هضرتي على واحد القصة فيها القرقوبي، مالين القرقوبي وتيبيعوا القرقوبي. قلت لها هي القرقوبي راه معروفة الشريف، راه هو داك الكينات ديال المخدرات. قالت لي حنا نعاود لك واحد القضية، واحد القصة، قالت لي غتجيك غريبة. قلت لها شنو هي؟ قالت لي انا غنوريك، انا غادي ندير لك فيديو وتشوف la carte nationale ديالي شنو كاتبين الكنية ديالنا. قلت لها شفت ال carte nationale كاتبين الكنية القرقوبي، كنيتهم القرقوبي. هضرت معاك، قلت لها الشريفة انتم كنيتكم القرقوبي؟ قالت لي ايه. قلت لها انا عمري ما سميت شي واحد سميتو القرقوبي. كتجيو علينا بشي كنيه اشكال. هنا عندنا واحد العساس دابا ديال العمارة ديالنا هنا، هو من سوس، كنيتهم l'autoroute. والله العظيم مسكين صاحبي عزيز عليا، راه مريض الله يشافيه، سميتو الطاهر، ها هو راه باقي عندنا فيه، سميتو l'autoroute، نهار توتوروت توتوروت. النهار اللي خديت la carte ديالو غادي نعينو باش يبقى يخدم في العماره، قال لي autoroute. يا ولدي جاتكم هذه؟ وانت دابا باك ولا جدك تزاد قبل ما يكون l'autoroute في المغرب. ما عرفت، كان في المانيا عايش تما وجا فرحان، قال سميت، قال l'autoroute، عجبو l'autoroute. قال حنا l'autoroute ولا توتوروت بحال هكا، كنيتو توتوروت. وهي قالت لي حنا كنيتنا القرقوبي. وقلت لها وزعما ضحكتيني بهذه السمية القرقوبي، منين دبرتوا لها؟ قالت لي خصك تعرف حاجه، اش بغيت نقول لك، انا بغيت تضحك والله العظيم. وهي باقي عندها رقم تتصل بيا. قالت لي يا ولدي مجوج ومراتهم سميتهم، مراتهم الكنية ديالها مخلخل. قال لك كانوا غاديين خارجين، هو تيخدم برا، كانوا غاديين خارجين في طنجه، شي ديواني قال لي ال passeport ديالك، خدا ديال مرتو، قال لي سميتك انت؟ قال لي قرقوبي. قال لي انت سميتك لاله؟ قالت لي ما عرفت من مخلخل. قال لي مع القبطان ديال الديوان، دابا انت تداوي هذه المراة كنيتو المخلخل والراجل كنيتو القرقوبي. شوف على كنيات كي دايرين. وهذاك مشينا عند ذاك العمى، مشينا عنده، جبد la carte nationale فيها العمى. قلنا لي واحد الدريه بنيتك، قال اخويا هذيك الدريه انا بريء منها، انا مبري منها، مبري منها. مشيت عند القايد، مشيت ال commissaire، تبريت منها. اودي تغاوري انا تبرى ولا ما تبراش منها؟ ياك ما انت سيق شي اخبار ولا هذا؟ يلا تمشي معنا، يلا يلا معنا، يلا معنا. انت قلت لي تمبري منها، هذه مهمة هذه. حنا قلنا ربما هذا مبري من البنت، سامع شي حاجة ديالها البنت في l'affaire، تنبحثوا معاها. جينا ال commissaire، جلسناه، قلنا هضرنا على بنتك، عندك شي تصويره ديالها؟ قال لك عندي. بعد التصويره طلبناها لي قدام بابو، جبد لنا التصويره ديالها، جبدنا شي تصاور ودينا ال commissariat. علاش مبري منها؟ وقال لك اسيدي واحد البنت التشمكير والدوران وتقرقب وتجي تهجم عليا هنا، وانا مقابل خوتها وجريت عليها وما عندي ما ندير بها، وكان تيتشكى منها من الافعال ديالها، بنت معوجه. وفين تتكون هي؟ وانا تجي عندي بعض المرات تمشي عند واحد خيتي، هي حدانا تما في الملاح، صاحبتها وكذا وكذا. السيدة حدانا وحنا تنقلب، رجعنا لذاك الملاح، مشينا عندك صاحبتها، قالك راه خارجه هي وصاحبتها تيخرجوا. صبرنا عليهم تما تجاو، جبناهم جوج، جبنا هذيك العمى، جبناها. السلام عليكم. السلام. قلنا تعرفي فلان؟ اه خويا تنعرفو. واش سمعتي عليه؟ واش عارف عليه؟ وانا راه اليوم قال لك سمعوا مقتول، مقتول ومرمي قريب لدارهم. وانت شحال ما شتيه؟ واش غنقول لكم، هذا الشيء كان jours ما عاودش شفتو. واحد الدراريه كي دايره، واش مهنه، واش مهنه، واش مهنه، واحد سنان بالكار، الله يعفو عليها، واحد اللبسه ديال محيحه محيحه ديك البنت، وتهضر بصباعها حتى هي بحالهم، ديك الهضرة الصباع. واش تعرفي عليه انت؟ اش تعرفي عليه؟ صحابو وكذا. واش غنقول لكم، انا مشيت مع نيه الزواج ولكن ما كتبش. لا الحمد لله، في خاطر الحمد لله ما تزوجك انت نيت، اللهم لك الموت ولا يتزوجك. ايوا اش غنقول لك، حنا بعدت منه وتيبقاو عمرو شي صحابو عليا. باش تيعمرو شافوا بغا معايا المعقول، بغينا نديرو دارنا، كاين الناس بقاو تيعمرو، بقى تيقول لي فلان قال لي، فلان قال لي، فلان قال لك. لا خويا، الله يعاوننا يعاونك، انا ما غنزيدش انا وياك، انا كذا كذا كذا. شكون هما صحابو؟ وعندك واحد جوج صحابو ديما هو معاهم. هي تعطينا واحد جوج سميات وقالت لنا فين ساكنين، واحد الدوار بعيد، هذاك الدوار هذا سوق السبت تابع للبوليس. عطاتنا سمياتهم. قلنا تعرفي ديورهم؟ قالت كنعرف ديورهم. ايه، قلنا غتمشي معنا حتى يطيح الليل باش ما يعرفك حد، حنا حتى حنا غنحميوك شويه، غادي تقول يجي واحد النهار يهجموا عليك في الليل، غنديوك ماشي في طوموبيل البوليس، نديوك طوموبيلتنا، غتنعتينا الديور. قلت واخا. في الليل هزيناها مشينا درنا الديور، صلاة على النبي، انا نحضر بان تعرفهم بجوج كذا، هي اللي وراتنا الدار. سيري بحالك، تسني طلع لك البحث. الصباح صبحنا لخياتنا بكري مع الصباح بجوج، جبناهم صحابو بجوج، يلا هم معنا ما يلا معنا، ديناهم دخلناهم ال commissariat. قول لنا اخويا مرحبا، سقوا لي الاخبار مات. وسقنا الاخبار، راه بقى فينا، راه بحال خونا. حنا ديما قلنا البرنامج ديالكم اليومي، قلنا البرنامج ديالكم انت وانت. بدينا من الاول، بدينا نبحثوا معاه. ما خلال البحث ديالهم تيقولوا حنا كنا معاه مقصرين وشربنا بثلاثة وتفارقنا. زعما جايين بجوج مقادين على هذيك الهضره. ما منين شفتو شرب من la ville؟ شحال شريتو؟ 3 يطرو. شكون اللي خلص؟ شريناهم ونجيب، شكون اللي خلص؟ ها فين تكون حصلات؟ شكون اللي خلص؟ وانا خلصت واحد، هو واحد والاخر واحد. فين شربتهم؟ وشربتهم عند الدار ديالنا. واحد خينا قالنا الدار ديالنا. كانت امك في الدار؟ كانت امي في الدار، كانوا خوت كانوا، وانا تعزلنا في واحد المحل بوحدنا. مشينا معاهم ديك الدار، هزلنا مو بوحدها، قلنا لا ولدك جا مع واحد جوج شرب هنا. لا سيدي، كيشربوا لهيه حدا ذاك ال poteau، الا كان تيشرب ما يشربوش عندي انا في داري. واش قلت يا ولدي؟ انت كاع ما شربتي في الدار. انتم الناس خايفين، قلنا الناس خايفين، الناس خايفين. هذاك الدري مهلوك بالعصا، واش هلكتوه ولا شنو درتو ليه؟ انتم مسؤولين على هذا القتل ديالو، انتم اصحابو ما تتفرقوش معاه، وانتم بجوجكم كذابه. انت تقول ديك اللي شربنا هنا في الدار، الاخر تقول لا ما شربناش في الدار، وعندهم واحد التناقض بعضياتهم في التصريحات ديالهم، واحد تينتقد الاخر، هذا زدناهم بعضياتهم، تخربقوا بجوج وبانت الامور. شنو بان؟ شنو هي الحقيقة ديال داك الدري ديك القتلة كاملة ديال العصا؟ هادوك تيسرقوا العواد. كاين كريتوس، تعرف الغابات ديال كريتوس عندنا مشهورين في الغرب، كريتوس ديال الدوله، وكاين كريتوس ديال السلاليه، الناس السلاليين دوك الدواور، كاين كريتوس ديال الدوله، كاين كريتوس يديروا المعمل ديال الكاغيط ديال الكرتون، تيديه تيطحنوا. هما تيمشيو تيديو كروسه من عند واحد خينا، تيتسلفوها، ماشي تيتسلفوها، تيعطيوه، تيكريوها من عنده، في عنده عود. تيمشيو لكريتوس في الليل، تيقطعوا كريتوس في الليل، يقطعوا كريتوس ونجروه وركبوا على الكروسه وتيهزوا في الكروسه تقريبا ديك العمده، عمود تيخدموا البنايه، هذاك باش تيخدموا البنايه، تيديوه تيقطعوه دقدقوا ديك الغابة وتيهزوه وتينجروه وتيشدوا به الطريق، تيديو يخبيوه تما، تيجي اللي تيشري من عندهم. ديك النهار مشاو عند السيد، كراو الكروسه، كرا حتى تيجيو تيخلصوا، عطاها لهم. الاخر تعرفوهم تيسرقوا بها العواد، عنده كراس اللي فيهم جوج روايد، راكم تتشوفوا بعض المرة هازين شي عوده شي حاجه، تيسرقوا العواد، تيسرقوهم. هما دابا مشاو للغابه وعمروا دوك العواد وداروا شي فوق شي، ربطوهم وقادوهم وحزموهم. فين تيجلسوا هما؟ تيجلسوا لتحت، تحت الكروسه. الناس تيشوفوهم تعرفوا هذا الشيء، تيجيو تحت الكروسه لتحت، واحد البلاصة ديال هكا، تيديروا واحد بحال الشبكة وتيجلسوا. داك اللي صايق تيكون شوية لقدام، الاخر راكبين اللور تحت الكروسه، تيضرب العود غير من تحت، ما تركبوش فوق حيت فوق عامرة بالعواد، راكم تشوفوهم. هذوك الوقت هما تيزربوا لانه لا تلاقاو بالمياه والغابات ولا تلاقاو بال gendarmes ولا تلاقاو بالبوليس. اش تيديروا؟ انا عارف الخطة ديالهم. اش تيديروا؟ تيسمحوا كل شيء وتيعلقوا. ولا اش تيديروا؟ تيقطعوا القنبه اللي شاده العواد، تيطيحوا العواد وتيهزوا الكروسه ويهربوا بها. داروا لنا شحال من مرة. حنا كنا تلقاو سارقين العود، تنعرفوا حنا سارق العود، تيكون سارقين العود معروفين، تيمشيو بالليل. اش تيديروا؟ غير تيشوفوا البوليس حاجة يقطعوا القنبه. هما عندهم واحد اللعبه، القنبه مشدودة شاده داك العود، غير تيقطعوها طاف طاف، تيقطعوها موس ماضي، تطيح العواد، تيطيح من هاد الجهة ومن هاد الجهة، تيهربوا. هما راكبين لتحت وغاديين بالكروسه. واحد الوقت هابطين في واحد العقبه، شافوا شي طوموبيل ضوات من اللي خارجه من الغابه، تسحبوا من والغابات، ضربوا العود بالجهد باش يدخل الغابه، باش يدخل واحد الظلمة تما. العود طاح، تقلبت الكروسه، تقلبت. هما جوج كانوا اللور طاحوا ضربوا، وهو اللي قلبت عليه الكروسه وطاح في واحد ال fossé شوية غارق، طاح عليه ذاك العواد وتقلبت الكروسه والعود وداك الشيء، تمنمن مات، لانه ذاك العمود العمده طاحوا عليه، كان العود هو حيت حدا اللور ديالو ال clou والحديد وداك الشيء، وتقلبت في واحد ال fossé شوية غارق. وناضوا اش داروا؟ جمعوا، مشاو في ديك الطوموبيل، كمل الطريقه، ماشي البوليس وماشي ال garde وماشي الجدارميه. قعدوا الاخر تلقاوه ميت، ما لقاو كيديروا، طلعوا العود، طلعوا الكروسه، شدوه هو، داروا وسطهم فوق الكروسه، طلعوا فوق الكروسه، ركبوا، شدوا به الطريق، اتفقوا بجوج في غنديو في غنديو. شوف، قربوا على دارهم ونحطوه تما. الصلاة على النبي. قربوا حدا دارهم وحطوه تما، حطوه، مشاو في حالتهم، داو الكروسه لمولاها. مولاها شافوه في ديك الحاله، قال لهم ما تشوف، قال له اشنو دينا شي حاجه؟ راه خرجونا ال garde ورمينا العود ورمينا كل شيء، ما درنا ما تخلصنا ما حتى شي حاجه. هذاك هو الكروسه تعرف هذاك الدري اللي مات، عارفو تيكون معاهم ديما. قال فين فلان؟ اه راه فلان راه مشى هو داز للدار وهذا تبتو. الصباح ما صبحت الروح، بنادم ميت. وهذا شكون اللي ساقوا الخبر؟ هما سقروا مول الكروسه، هذاك مول الكروسه ساق الخبر، راه في قضية هذا الموت ديال الدري ومضروب ومهلوك وكذا، داخله فيها كروستو، حيت هو تيكريات وتسرقوا العواد. مشى هز الكروسه، غبرها وحيدها من تما، داها لواحد البلاصه، واحد parking تيوقفوا فيه شي طوموبيلات، شي كاميونات قدام وداك الشيء، دخل وسطهم، خلاها تما. قال العساس خليها هادي هنا. راه قال العساس انا غنبيع العود، وشد داك العود وداه دخلو عنده واحد، هو عنده شي غنم وشي بقيرات وشي، دخلوا واحد الجهة داخل في الدار ديالو وسد عليه. حنا بقينا تنقلبوا على الكروسه. حسب التصريح ديالهم هما اللي قالنا ودي راه واحد قينا كاين الكروسه، وهذا اعترفوا، والكروسه طاحت عليه، وشنو وقع وشنو هذا وشنو كذا، والعاود طاح على الكابي وهذا وهذا. انا خصنا نجيبوا الكروسه ونجيبوا العود. ها بيت القصيد. قلنا له نعتو يا مول الكروسه، لك راه كاين ليه في واحد الدوار، فين كاين ليه في واحد الدوار. مشينا حنا شي اربعة، مشينا تما، مشينا عند داك السيد، دخلنا طوموبيل بوليس بعيده، مشينا عنده. السلام عليكم. السلام، بخير لاباس؟ عندك واحد الكروسه؟ وكانت عندي. وفين الكروسه؟ وبعتها لواحد السيد. فوقاش بعتيها؟ وهذه شي سيمانه بعتها ليه، ما قادما ندير بها وبعتها ليه. ايه هي توقع واحد المشكلة قداش هذاك العود ديال داخل حنحن، اش قالت لي؟ تعرف العود اش قالت لي؟ ما ذاك العود مسكين بغى يغوت علينا، يقول لنا ودي انا هنا، عرفنا بوليس بغى يعاوننا في هاد l'affaire، الله يطول عمره. والعود دار، قلنا شنو هذا؟ واحد العود ديال واحد الصديق. دوز دوز دوز، ورينا العود، ورينا العود. وداك العود مسكين مجروح بالكبير، لانه ديك الطيحه طاح واعره، قال لك مع واحد مع الكياسو، هذاك مع ال chantier وهبط ذاك الكياسو، داك الشيء مجروح هنا في رجليه. قلنا ليه الثمن مخبي هذا العود هنا خدام تخربق. الكروسه فين هي؟ قلنا غير الكروسه والعود فين هي؟ واش انت كنتي مع هذوك اللي قتلوا؟ قال لك لا سيدي. عطيتهم كروسه؟ قال لك انا عطيتها لهم وجابوها لي. ولاش تكذب؟ قال لك خفتي تكذب، تقول بعتيها هذه السيمانه. انا العود ولا الكروسه؟ دينا العود وجبنا الكروسه، ركبنا العود، صوبناه، قاديناه، و زاد واحد دير فينا، واحد اللي منا ركب، قال لك انا راه ولد العروبيه، تعرف انا تنعرف ركب العود، باقي عاقل عليه. قلنا لي غير زيد قدامنا، زيد بالكروسه. السيد غادي معنا على رجليه باش نوصل للطوموبيل. شوف ذاك صاحبنا تيدور العود، تيدور، يبقى تيدور، دير شنو العربيه، تا وقف اصاحبي وقف. تيدور العود، كان غير تقلب تا هو في الكروسه، تيدور، تيدير العودة تيدير العوده. وقلنا ذاك الشيء هذا السيد معكم؟ قلنا له ايه، ما تعرفش الكروسه. قلنا له اش غادي اجي، وقف وقف وقف. مشى تيجي مسكين هذاك خينا شد الكروسه وقال الاخر هبط. الاخر كان بغى ينقز، ما بغاش ينقز. انت فين تعلمتي؟ وقال لك العود راه هذا العود هذا فاش كان راه جاهل. دياش معاود جاهل؟ انت ما عرفتيش الكروسه وتمشي علينا. لا انا ولد العربيه، طلقوا لي الكروسه. ولا خلينا ركبنا فوق الكروسه، بقى غادي بنا حتى الطوموبيل البوليس. دابا في الطوموبيل البوليس كي غنديروا مع ذاك السيد؟ الكروسه عنده. ركبنا ذاك اللي قال لك كنا ركب حداه، ان الله عمره يهرب بك، وركب حداه وغادي حنا في الطوموبيل بشوية دخلنا عند دوك الدراري. وثبت فعلا بان دوك الدراري هاد الكارثة اللي طرات لهم وجابوا حطوه تما، حنا صحابو بانه مقتول مضروب، ولكن هو العصا اللي كلا فاش تقلبت الكروسه وداك الشيء بان لينا ديك دو. قلنا شي عصابة مخدرات ولا شي واحد عنده معاه شي حساب ولا شي حاجه. وبانت الحقيقه. ومن نهار كانوا غادي يديو الجثة هذيك عائلته، خوتو ما كاينينش هنا كاع. عيطنا عليهم، جا ال commissariat، قلنا نعطيكم واحد الورقة جبنا من عند وكيل الملك باش نخرجوا الجثة من مستودع الاموات. خوتي يقول لي خصو يتدفن دابا ياك الشاف. لا ما خصوش تدفن، ديرو في الثلاجه، خصو تدفن. هكاك دابا هاد الورقة نديوه وديوه، سيروا ديوه ديوه دفنوه. وياه وتا ما تيحشمش الشاف، راه خويا زعما. ما بكاو عليه ما والله يستر الله يستر. تنفكر ذاك الدري تهناو منه مسكين كاع. ومشى هذاك، مشاو هذوك داو داك الدخيله يدفنوه. قدمنا داك مول الكروسه مع الاخرين حيت تعطوهم باش يسرقوا العواد، تعطوهم باش يسرقوا العواد. ورجعنا للبلاصه فين رميو فيها العواد، ولقينا دوك العواد هزهم واحد خينا، جاب الله هزهم واحد خينا عنده واحد الساكه تما قريبا ما حطهم كاع حداه، ستفهم. قال لنا انا بغيت نستفهم منها باش نرجعوا المياه والغابات نوريهم لهم. قلت له انت داك تيبغي تجمع معاهم، اش غتوريهم انت؟ اش فيه جمعتيهم حطيتهم تما، حطيتهم هنا ورا الساكه. ها لقينا ما اتقينا فيك الله مثلا تمشي. قدمنا ذاك مول الكروسه انه تعطيهم ديك الابتسام في ارتكاب الجريمة ديال السرقة هذا. تبعتهم المياه والغابات، تبعتهم على ديك الجريمة ديال السرقة ديال الثروة الغابويه، وتابعوا محاولة اخفاء الجثه. هذيك اللي داروا خايبة هي بغاو يديو ديك الجثة يحطوها، ولكن عندهم الزهر تحكموا ب3 سنين وهذاك السيد تحكم ب6 شهور. حقيقة المحكمة خدمت معاهم مزيان، ان ما ظلموهم شيء، ان ما قتلوا شيء. الصراحة ما قتلوا شيء، طاحوا تقلب داك الشيء، تحكموا على داك الشيء ديال الغابة وديك محاولة اخفاء جثه، وما خافوا حطوها تما، تحكموا ب3 سنين والاخر تحكم 6 شهور، هذاك اللي عطى الكروسه انه سام في هذا. ثم الله يستافدوا من هذه الجريمة هذه. وعندنا واحد الجريمة اخرى، ولاش ذكرت لكم هذه الجريمه؟ بان العود، هذاك العود ذاك الوقت جينا حنا داك التحنحينه، واش هذاك مول الكروسه كان غيفشلنا، يقول لنا عندك كروسه ويضربنا غير تماره، حنا نوصلوا ليه كان غيضربنا تماره. واحد النهار وقعوا واحد بزاف ديال السرقات ديال الدور ديال الناس اللي ما في الخارج. كل مرة تيجي واحد تي déposer plainte، تيدير شكايه، تيقول لك اودي انا في الخارج وانا جيت لداري ولقيتها ما بقى فيها والو. واحد العصابة تدور الدور ديال الناس الخارج وتتمشي لهم تتخوي الدار بشوية بشوية بشويه، لانه حنا مرة تنقول لك ما تيجيبوا كاميو تيجمعوا كل شيء، مرة تنقول ما يمكنش كاينين الجيران غيشوفوا الرحيل واخا يكون في الليل، مرة تنقول لا هادو تيسرقوا بشوية بشويه، وفي الاخر تبين لنا بانهم تيسرقوا بشوية بشويه، تيجيو يسرقوا. كاين الناس الخارج اللي عندهم دور هنا في المغرب، كاين اللي تيفهموا شويه، تيخليو داك السر لواحد من العائلة ديالهم، تيسكنوا شي واحد في الدار مثلا، تيسكنوا حتى يجيو. كاين اللي تيخليو العائلة ديالهم، تيطلبوا منهم يمشيو يطلعوا على الدار يوميا، يشوفوها ويحلوا الشراجم ويطلعوا على الدار ويجيو، يطلعوا على الدار ويجيو. وكان شي واحد يقول لك لا راه ساده، دار الباب الحديد، شراجم الحديد، ما عندهم منين يدوز، ما تعلم حد، ها هو غابر، ما يعلم ما يوصي. كاين ما تيوصيش حتى الجيران كاع، ما تيوصي حتى شي واحد، يقول رميو عندكم الدار وهاد التليفون عيطوا كان شي حاجة وخلصوا لي ما خلصوا الضوء. كاين شي وحدين عندهم شي افكار شكل، هما كانت دوك الدور تيبقاو يسولوا، تيقولوا السلام عليكم، واحد الراجل خويا خدام في الخارج ساكن هنا واحد الدار. بهذه الطريقة هذه تيوصلوا الدور، سولوا على الدور اللي موالين في الخارج، وتيفرغوا الدار وحيدوا الحديد ولا كان الحديد ولا كذا ولا مخزوين يدوزوا وتيبقاو يهزوا. وطاحوا لنا واحد السبعة ولا ثمانية ديال الدور ديال موالين في الخارج تاعنا ما بقى عندهم والو. وحنا نديروا واحد الحملة الحراسة وتردوا بالنا في بلاصة فين كاين الناس عندهم، مثلا الحي اللي عندهم اربعة خمسة ديور موالين في الخارج، تنقلبوا تما. وثاني كانوا الدور تيتسرقوا، كانوا قراب واحد المحيط ديال القنيطره، واحد الجنب دايز حدا بحال نقول الحد ديال القنيطره، وكان الديور. ديك الساعة تتبدا الطريق باش دير لواحد الدواور وتدوز من تما دير الكاموني ودير داكشي. هذوك الدور ما تسرقوا بزاف، قلنا حنا c'est sûr هذا يخرجوا من هذا الدوار بسهل عليهم باش يهزوا داكشي ويبقاو غاديين به، يهزوا مثلا fauteuil ويزيدوا به يديروا. كي غنديروا؟ عطينا واحد الحراسة تامه، واحد الحراسة هذا، ولكن ما شديناهمش. نهزوا لها الدور، نهزوا لها الدور، وضربنا فيها تماره، ضربنا واحد الشهرين حتى لواحد النهار ديزا واحد الطوموبيل ديال البوليس، الهيئة الحضاريه، الناس ديال الكسوه. الهيئة الحضارية راه هضرت على l'APJ، هضرت على الاستعلامات العامه، هضرت على البومبيه، هضرت على المخازنيه، نشكرهم داك الشيء. وكنت ندوز على الهيئة الحضاريه، الناس كسوه تندوز عليهم هكا، ولكن هذه نبهوني بزاف ديال البوس الكسوه، قال لي سي خلاص حنا مالنا وانت نسيت الكسوه، انا تمارتنا ما تهضرش عليها شي مرة وكذا. قلت لهم غنجيب شي موضوع اللي غنهضر في التماره ديالكم، عندهم واحد التماره هما كثيرة الحمد لله، ولكن قايمين الواجب ديالهم. وراكم تشوفوا الشرطة بالزي كيفاش تخدم، surtout هاد الشرطة بالزي في هذا الوقت هذا، ماشي نقول لك نبقاو نجبدوا ديال بكري ديال هذا الوقت. شوف البوليس كيفاش ولا، شوف تما فيهم شباب قريديه، شباب بنات بوليسيات بال tenue، شوفوا كيفاش ولاو. تنحيوا من هذا المنبر هذا شنو غنجبدهم وغنهضر عليهم ان شاء الله، نهضر ونزيد نعرف الناس اكثر على العمل ديال الشرطة بالزي. هادو البوليس الشرطة بالزي شافوا واحد الكروسه عندها جوج رويد، جرها بحال واحد الحمار، فيها واحد ثلاثة راكبين. هادوك داروا مع واحد الدورة ضووا عليهم، خليهم خلاو الكروسه وعلقوا، هربوا هربوا. ولكن فوقها الحوايج، فوقها شي بطاطا، شي ملايات، شي كراسع، شي حوايج كوزينه، شي بوطه. عرفوا بان هادوك هما الشفاره. يعني la permanence جات، la permanence تما دات الكروسه، هزتها كلها دخلتها. هذوك ثلاثة هربوا، تيقول ثلاثة الناس هربوا، واحد طويل واحد قصير واحد كذا كذا. تعطات الشرطة القضيه، تعطات l'APJ. كان ديك الساعة واحد l'APJ كان فيها واحد السيد العلوه، من الناس اللي معروفين في l'APJ في المغرب، معروف معروف معروف، الله يطول عمره، ولا تنظن باقي خدام، لان ما عرفتش فين مشى دابا، يمكن باقي خدام لانه كان صغار مني. المهم جابوا تما l'APJ، شكون هما هادوك؟ الله اعلم، ولكن هادو هما الشفاره ديال الديور، ولكن شكون هما؟ ما عرفناهم شكون. واحد داك السي العلوه، لا ربي، النهار الثاني، غير النهار الثاني، ماشي واحد النهار، هو النهار الثاني، السي العلوه قال لك هذوك غادي تقلبوا وغاديروا واحد البحث على الدور اللي يمكن نلقاو الدار اللي تسرقت، غنلقاوها الدار هذه. غدوروا كاع الدور كاع اللي وخليهم فول، او شوفوا مع الدوائر شي واحد يجي يشكي، او شوفوا شي اخبار تجي من عند شي مقدم ولا شي حاجه، واحد الدار مفتوحة ولا مهرسه. قلبوا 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 ذاك الحي فين لقيتو كروسه حتى تلقاو الدار بعدا اللي مهرسه، نعرفوا ديك الدار اللي تسرقوا منها هاد الحوايج. وهاد الحوايج ها هما يتحسبوا ويتعدوا ويتقادوا ويتحطوا حتى يبان الدار، يبان مولاها، او شوفوا واش غنديروا مع السيد وكيل الملك، عطينا شنو غنديروا. كان السيد علوة واقف حدا واحد البوليسي، وذاك البوليسي ديال ال tenue كان تيهضر هو وياه، وذاك البوليسي خدام تيهضر معاه، وذاك البوليسي كان عساس في الباب. هو يدور فينا السي علوة قال لنا. شوفوا شوف شوف فين، سيروا بحثوا فين هادوك لقاو الكروسه، سيروا شوفوا هاد البوليس اللي لقاو الكروسه بالضبط، جيبوا لي فين لقاو الكروسه. شفنا مع الاخوان اللي مشاو داروا المعاينة وداك الشيء، وجبنا ليه، قلنا له ودي الكروسه ها فين تلقات ما بين هاد الحومه وهاد الحومه، ها هكاك. قلنا هاد الكروسه تخليوها هنا حتى يطيح الليل، غتخليوها حتى 2 ولا 3 الصباح، وغتمشيو بالكروسه لتما. يمكن ذاك البوليسي كان تيهضر معاه، ذاك البوليسي يعرف حنا شنو قال لي، حتى هذه مزيانه، حسبنا قلنا حتى هذه مزيانه، ودار عندنا حنايا. قال لي غتمشيو لتما وغتجيو الكروسه توقفوها، وذاك الحمار اللي في الكروسه يبقى مربوط، وقولوا ليه ارا، ما تركبوش باش يضرب شويه، قولوا ليه ارا، وبقاو تابعينه عن بعد. انا ما مشيتش، ولكن مشاو الاخوان الاخرين اللي كانوا في la ديك الليله، داو الكروسه تما وبقاو تابعين الكروسه، والحمار غادي. من تيبقى وقف تيقول ارا، تيبقى غادي، وتيقول لي من بعد ارا. الصباح الليل ما كاين حتى الحمار، بقى غادي غادي، شوية شوية يطلع فوق واحد التروطوار، شوية يشد واحد la piste، وبقى غادي الحمار، بقى غادي الحمار، دار ورا البرارك، ورا البرارك، ومشى لواحد البركة معزوله. هو يمشي عندهم، مشى عندهم. الدراري عرفوا هذيك هي الدار اللي فيها الحمار. جمعوا الاخوان، علمهم، طوقوا الدار، طوقوا الدار، وديرهم باش تدخل الدار ديال شي شوك وشي عود ديال الخشب وداك الشيء. الحمار بقى قدام الباب، ومرة مرة تيشوف فينا الحمار، بحال تيقول هو دقوا دقوا عليا ندخل. المهم غوتنا الشريف الشريف كذا كذا كذا، السلام عليكم السلام. وباقي عاقل حاجه، الاخوان اللي مشاو تما، مشاو نقول لك مع شي 2:30 الليل، 3 الليل، باش يديروا العملية ديال الحمار. قال لهم الحمار في الليل ما غيديروش في الطوموبيلات ولا شي حاجه، راه غيمشي يقود. ولكن مشاو تما خداو التعليمات جاتهم بانه ممنوع يدخلوا لديك الدار حتى 6 الصباح. غادي يدخلوا، غادي يشوفوا شنو كاين. بقاو الدراري مساكن مسمرين تما في واحد الخلا مربين، والحمار واقف قدام الباب. هما جاو لواحد الظلام تما الدراري، كتصور شي واحد جالس ليه، واحد جالس ليه، جوج جالسين هنا مخبيين، كاين تما شي شجر مخبيين هذاك البراكه وداك الشوك وداك الشيء جالسين. قال لك شي واحد خرج بالصباح من هذوك وتيقول وعلي وعلي، الحمار جا، او في الصراحة والله تا جا وجاب حتى الكروسه معاه، والحوايج ما جابهمش. وقال لي يمكن خداهم دوك البوليس، غتلقى خداهم البوليس، خلاو الحمار تما. ها هما تابعين البوليس، داو الحوايج، خلاو الحمار. شتي ذكروا هما الحوايج. هنا الدراري اجا الوقت القانوني، هما يهجموا عليهم ويدخلوا عليهم، تلقى واحد البويت عندهم فين تينعسوا، وواحد البيت كبير عامر بالحوايج. لقاو من قبل، تلقاهم ثلاثة تما جالسين ديك الدار ديال واحد فيهم، كان عندهم مو باه ماتوا وبقى هو في ديك الدار بوحدو، دار منها garçonnière، دار منها الطاسه تيجمع فيها صحابه، حتى تلاقى بدوك الجوج. هما طاحت عليهم فكرة ثلاثة يديروا عصابة ويبداو يسرقوا، وبداو تسرقوا وتيجيبوا ديك الحوايج تحطهم تما، وتيبقى يسلكوا بشوية بشويه. تيمشي عند واحد خينا سلا تيبيعوا ليه، يسرقوا ليه، تيمشي عند واحد خينا سي سليمان تيبيعوا ليه. ما تيبيعوش في القنيطره تماما، تيهزوا ويديو لهاد الجوج، سلا سيدي سليمان، سلا سيدي سليمان. شدوا، تلقى عليهم القبض، جمعوا دوك الحوايج اللي عندهم، بدا البحث معاهم، لانه كاين الاعتراف التام. اول الحوايج تشدوا تما، والحوايج شدوا في الكروسه، وشاد فيهم الحمار. الحمار كان خدم معنا راجل ذاك الحمار، والله حاشاكم، ذاك الحمار بعدنا ما نسالو. هذا هو مسكين، بعد بقى تقول لنا انا ما تدخلونيش معاهم، انا نوريهم لكم، دبروا راسكم معاهم. وجبناهم، جبناهم واحد السيد تما. ذاك السيد تيقول اودي الحمار ديال هذا السيد، ما عارفين ولا مول الحمار، هما اعترفوا. ولكن هذا الحمار هذا كيف غنديروا لهذا الحمار هذا؟ كيف غنديروا ليه؟ كيف غنديروا ليه؟ هو محجوز، غتحجزوا المحكمة لان هو سرق، وهذا الحمار فين غيمشي؟ غادي يبقى في fourrière، غيموت. الا حمار غيمشيو للحبس، تحكموا ب5 سنين، غيموت ذاك الحمار هذا. وذاك السيد قال لنا هذا الكروسه الحمار انا غنمشي نشوف مع المحكمه، نهار يدوزوا في الدلالة انا غناخذهم. وقلنا له طلع الحمار هذيك، هذا الحمار هذا ما تهلا فيه، دابا غيديو ال fourrière مع الكروسه، تهلا فيه. قال والله سيدي تهلا فيه، بالله لا تهلا فيه، خدم معنا راجل، الله يرحم والديك وربي يخلصك. ما عرفتش مع ذاك الحمار كاع باش خدا شرا ولا ما ال fourrière، الله اعلم. دينا هذوك واعترفوا، قال لك حنا هما اللي تنديروا هذه العمليات. ومشينا جبنا لك صحيح اللي في سيدي سليمان تيشري، وجبنا خينا اللي في سلا، مشينا جبناهم بجوج، ولقينا عندهم شي حوايج مسروقات. الاخرين قلنا لهم انتم شوفوا دابا اللي وقع وقع. الاخرين شحال تيشريو من عندكم؟ شحال تتبيع عليه هذه؟ تتبيع عليه مشريه ب 1000 درهم، تتبيع عليه 100 درهم ولا 50 درهم، كاينه ولا لا؟ واش بدوا كاع الحوايج اللي عنده؟ ما نمشيش معاكم. هذه الضريبة ديال اللي تيشري مسروق. وبقاو هذيك ديالنا، هذيك ديالنا، هذيك ديالنا، هذيك ديالنا. عمر خوينا ذاك الحوانت هذوك ديال هذا وديال هذا، هما اللي كانوا خدامين معاهم، تيخطفوا تيديهم، تيخطفوا تيديو لهم. وحكموا عليهم ب5 سنوات سجنا. انا جبدنا هذه القضية هذه على العود اللي حنحن شراها لذاك مول الكروسه، قال لك ما عنديش العود، بعتو الكروسه بعتها. والحمار، حاشاكم، الله يطول عمره، اللي دانا عارفين خرج مسكين دابا، ما عرفت واش خدام شي كروسه اخرى ولا ما عرفت ولا تبع قرايته ولا الله اعلم. هذاك الحمار مسكين اللي مشى ورانا الدار، ديك الفكرة ديال ذاك الشرطي اللي جلس مع السي علوه وهضر هو وياه وقال لي راه الحمار يدير ديك البلاصة في الليل يشد الطريق، خصو يدخل ال courrier ديال البلاصة فين كاينه. نتمنى من الله يكون هاد الشيء هذا الزوينة وتعجبكم، وان شاء الله غادي نقلبوا على مستملحات اجود من هادو ان شاء الله في المستقبل واكثر من هادو، وناخذ معكم وقت كبير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.